يا قلب لا تحزن على فايت فات، ما ينفعك لومك وكثر الحسايف. أبنصحك لو كان في زحمة أصوات، اسمع كلامي وخل عنك المهايف. الخوة اللي بين كذب وحيالات، خوة مصالح علها للذلايف، والرفزة اللي لقي المقصد وغايات ماني مداريها مدار العسايف. حرام لبيعها على أول السومات، وبيعها من باع جازم وعايف وحزب. الصدقان الرخا والمراوات، تعطيك قول وتالي القول زايف. واكرم حزامك للسنين المزبلات، وترى الحمول ثقال ماهن خفايف. وسود الليالي بين بيض ومظلمات، فيه نسمان وفيه منهن عجايف. ولابن سبيل شطر من بعض الابيات حكمه تداولها جميع الطوايف. لا تاخذ الدنيا خراص وهقوات، وخير من بعض المغازي النكايف. والعرف له حزه، وللطيب وقفات، وللناس شوف، وللطلايب عرايف. وقصر الهرق طيب ويا طيب اسكات، وخير من كثر الكلام الطرايف. واصبر على وقتك والايام عجلات، والصبر حلال الامور الكلايف. ورزقك من فوق، ورزقك على فطار سبعة السموات، رزقك يجي لو حال دونه طوايف. واجزم على رايك وخل التلفات، ولا تقطع الفرقة اللي صرت خايف. ما نستعين الله ولا الصبر للذات لو كان شد من السيوف الرهايف. سلام.